أهلا بكم في قناة كوكتيل. كشف الموزع نديم الشعري عن انتهائه من أغنية جديدة مع الفنان الكبير عمرو دياب لطرحها قريبا. وقال الموزع عبر صفحته الشخصية عبر الفيسبوك أن الأغنية من كلمات خالد حلمي وألحان محمد بساطة وتوزيع نديم الشعري، وتقول كلمتها: محتاج لحبيب يبقى مقاسك، سترك وغطاك قدام ناسك، قلبه متفصل على كيفك، مش حد يدوس على إحساسك. يذكر أن نديم هو نجل الفنان الكبير حميد الشاعري، وكان قد تعامل مع الهضبة من قبل في أغنية ملاك الحزن. كما قال الشاعر خالد حلمي في تصريح خاص أن العمل على الأغنية من خلال ورشة عمل بالاستوديو الموزع نديم الشاعري، وكتبت جزء من كلماتها منذ فترة، ثم عدت عمل مؤخرا لوضع تفاصيلها الأخيرة وألحنها الملحن محمد بساطة. وأضاف أن الفنان عمرو دياب استمع للأغنية من خلال نديم وأعجب بها ورحب بتقديمها، وتم مؤخرا الانتهاء من توزيعها موسيقيا، وتنتمي من لا تنال إعجاب الناس عند طرحها، وخاصة أن الدخول إلى عالم الهضبة بكل تاريخه وجمهوريته وأغانيه التي نعشقها وتعتبرها حلما جميلا بالنسبة لنا. نديم الشعري كان قد نشر عبر صفحته الشخصية كلمات من الأغنية، كما أيضا انتهى مؤخرا من توزيع أغنية زحمة الأيام، وهي آخر الأعمال للراحلين الشاعر سامح العجمي والملحن أشرف سالم، ويغنيها حميد الشاعري بمصاحبة مصطفى قمر وإياب توفيق وهشام عباس، ويتولى إنتاجها ياسر القصراوي.